أهم مسبب لمضاعفات ما بعد كورونا واللقاح هي زيادة لزوجة الدم. خلينا نتعرف على هذه المشكلة وكيف تنقذ نفسك وعائلتك من هذا المسبب الخطير. هيا بنا. مرحبا متابعي العزيز ومشاهد جديد، معك الدكتور فراس العلي. اليوم أول حلقة من برنامجي للتخلص والتخفيف من مضاعفات ما بعد كورونا واللقاح قدر الإمكان بإذن الله تعالى. في الحلقات السابقة تعرفنا على هذه المضاعفات، يمكنك مشاهدة أحد الحلقات على هذا الرابط أو جميع هذه الحلقات في روابط في أسفل الفيديو في الوصف. واليوم نتكلم عن مسبب مهم جدا لهذه المضاعفات وهي زيادة لزوجة الدم. راح نتعرف ما هي لزوجة الدم، ما هي الأسباب، ما هي الأعراض السريرية، كيف نتعرف عليها، ما هي الخطورة الكامنة من هذه الزيادة، ونتعرف على الحلول بإذن الله تعالى. ولكن قبل ما نبدأ هذا البرنامج اسمحوا لي ببعض الدقائق البسيطة والسريعة لكي نضع بعض النقاط على الحروف ونوه على بعض المسائل. النقطة الأولى، إخواني الكرام، أود أن أشكر جميع من دعم وساند هذه القناة وبالكلمة الطيبة بالاشتراك، وكما أوصف دائما هذه القناة كأنها سفينة تحاول قدر الإمكان مساعدة الركاب في الأمواج المتلاطمة. وطبعا وشكرا لجميع من علق وشاركني وقاسمني معاناته والمضاعفات التي تعرض لها بعد كورونا وبعد اللقاح. وطبعا هذا يدل على أني وضعت اليد على الجرح ويوجد كثير من المعاناة في كل بيت. للأسف النقطة الثانية والمهمة جدا هي في هذا البرنامج أنا أشارككم تجربتي الشخصية واجتهادي العلمي والطبي، وهو غير ملزم. حط تحتها خطين، يعني هذه التجربة أنا أتكلم كيف ساعدت نفسي بالتخلص من مضاعفات ما بعد كورونا، وسبب هذه المشاركة إن حابب قاسم الناس وأساعد الناس قدر الإمكان للتخلص من هذه المضاعفات. ولكن هذا لا يغني عن استشارتك الطبية لطبيب موجود في مدينتك وفي بلدك، وتقوم بعمل جميع هذه التحاليل في بلدك والاستشارة الطبية عبر طبيب أكيد موجود في بلدك. النقطة الثالثة والسريعة، حاب أنوه أن هذا البرنامج عبارة عن سلسلة من الحلقات والتي سوف تتضمن شرح مبسط للمضاعفة. كما ذكرت سابقا نتكلم عن الأسباب، الحالة السريرية أو الأعراض السريرية، المخاطر والحلول. أنا أشجع الحلول التي تكون طبيعية من خلال تغيير نمط الحياة والطعام الصحي والحركة البدنية. وآخر نقطة، في بعض الأحيان طبعا يكون للأسف الفيديو طويل، ولكن يجب علي أن أشرح وأبسط هذه المعلومات لكي تفهم ماذا يحصل في جسمك، لأن الجهل في وضعك الصحي وفي مضاعفاتك الصحية وخاصة بعد كورونا يزيد حالتك سوء وتصبح تفكر بأشياء سلبية كثيرة. وعن طريق التوعية ونشر هذه الفيديوهات أبسط هذه الحالات وتستطيع أن تقيم حالتك الصحية وتساعد نفسك بإذن الله تعالى بالتخلص من هذه المضاعفات. لأن أكثر إنسان مهتم بصحتك هو أنت، لا الطبيب ولا المستشفى سوف يفكر في صحتك مثل ما أنت تفكر بصحتك بحد ذاتك. فأرجو الاهتمام بهذه النقطة. وطبعا هدف هذه الفيديوهات، بعض التعليقات للأسف يقول دكتور أنتم تنشروا السلبية. أخوان الكرام، يجب أن نضع اليد كما ذكرت سابقا على الجرح ونواجه هذه المشاكل الموجودة في كل بيت. لا ننشر السلبية، نتفائل دائما بإذن الله تعالى، نقوي معنوياتنا، وبالالتزام والجهد والصبر سوف نتخلص من هذه الأعراض بإذن الله تعالى. وكما قال العلامة والطبيب ابن سينا أنه الوهم، وأنا أضيف عليها بين قوسين الجهل نصف الداء، الاطمئنان نصف الدواء، والصبر بداية الشفاء بإذن الله تعالى. وشكرا على تحملكم هذه الدقيقتين. وخل ندخل بموضوعنا وهي زيادة لزوجة الدم. دكتور، ما هي لزوجة الدم؟ لزوجة الدم هي المقياس المستخدم لحساب مدى مقاومة الدم المتدفق في الأوعية الدموية في الشرايين والشعيرات والأوردة. طيب خلينا نتعرف بطريقة سريعة على وظيفة الدم. الدم عبارة عن
سائل يتكون من البلازما والجسيمات مثل كريات الدم الحمراء، كريات الدم البيضاء، وهو المسؤول الأهم والرئيسي عن نقل الأكسجين، الماء، وتغذية الخلايا وجميع أجهزة الجسم من ناحية، ومن ناحية أخرى يقوم شاكرا بإخراج فضلات الجسم وثاني أكسيد الكربون والسموم من الجسم إلى خارجه، ويساعدنا على التخلص من جميع هذه السموم وثاني أكسيد الكربون. وطبعا هو المسؤول عن التوازن الحراري في الجسم. يحمل الخلايا والبروتينات التي تحمينا وتحمي الجسم من الأجسام والمواد الغريبة. طبعا البلازما تكون أغلبها مكونة من الماء، وطبعا تحمل معها وتنقل معها المعادن والأملاح، وهنحط عليها خطين بعدين نشرح لماذا. وطبعا كل ما زادت البروتينات في الدم زادت لزوجة الدم. هذا التعريف بشكل سريع لزوجة الدم لكي نفهم لماذا زيادة لزوجة الدم تؤثر على صحتنا بشكل سلبي. ما هي أسباب لزوجة الدم أو زيادة لزوجة الدم؟ أول شيء قلة شرب الماء، قلة الحركة، عادات سلبية، الأكل الغذائي الغير صحي، التدخين، السمنة، أمراض الجهاز التنفسي والرئتين، أمراض الدم. عندك مشاكل أخرى مثل تناول الأدوية، هذا أيضا شيء مهم، وخاصة الهرمونات، وعندنا مدررات البول. ولكن ما زاد الطين بلة هو كوفيد 19 أو كورونا. ليش زاد مشكلة زيادة لزوجة الدم؟ خلينا نتعرف على هذه المشكلة بطريقة سريعة ونتصور ونتخيل هذه الصورة. فخلينا نتخيل هذه الصورة بطريقة سريعة. الدم عبارة عن قطار نقل، الأوعية الدموية هي سكة حديدية، الرئتين عبارة عن مصنع لتصنيع الأكسجين، القلب مضخة أو موتور ماكينة تقوم بضخ والمساعدة بالحركة، والمخ هو مكتب رئيس مجلس الإدارة المسؤول عن جميع هذه الأمور. كورونا هاجمت المصنع الذي يصنع الأكسجين، الجهاز التنفسي، وطبعا هذا القطار أيضا هوجم، وأصبح يوجد قلة بعملية تزويد الدم بالأكسجين. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية طبعا زيادة لزوجة الدم حدثت بسبب الوضع الغير طبيعي والغير صحي في الجسم. فالخطوة الأولى هي أنه الجهاز التنفسي والرئتين بطلت تنطي الدم، تزوده بكمية مناسبة من الأكسجين. الدم بسبب زيادة لزوجته صار ثقيل، يعني صار عليه ثقل أكبر طبعا، وهاجمت خلايا كورونا سكة الحديد وسكة النقل، وهي الأوعية الدموية. طبعا الأوعية الدموية هاجمتها وألحقت أضرار كبيرة ببطانة الوعاء الدموي، فتحول الوعاء الدموي من أوتوبان أو أوتوستراد أو خط سريع للنقل إلى طريق في قرية نائية. طبعا هذا الشيء سبب في بطء وصول الدم الثقيل المحمل بكمية غير كافية من الأكسجين إلى الخلايا والأعضاء وخاصة المخ. طبعا وصول هذا الدم الثقيل إلى الخلايا والأجهزة المختلفة يتطلب جهد أكبر من المضخة، من الماكينة، من القلب. فثقل هذا الدم وقلة الأكسجين ومع إصابة العضلة نفسها، عضلة القلب، أدى إلى تحمل حمل إضافي على القلب بأضعاف الحمل المسموح له. أنا أصور إخوان الكرام لزوجة الدم مثل لزوجة الزيت المخصص لماكينة السيارة، فلكل سيارة يوجد لزوجة معينة. فمثلا يوجد لزوجة
للسيارات الحديثة وغير الحديثة، مثلا عندنا 5W30 سنتتك، فأما أنت تحط للسيارة زيت آخر سوف يثقل الماكينة، وفي نهاية الأمر ستتعطل الأجزاء الداخلية في الموتور السيارة وتؤثر على عمله وتخربه طبعا. وفي نهاية المطاف تأثر أيضا المكتب الرئيسي، رئيس مجلس الإدارة وهو المخ القائد العام، لأن لم يصل له الكمية الكافية من الأكسجين، ولذلك هذا أدى إلى ضعف باتخاذ القرارات المهمة وإرسال الأوامر التي تنظم حياة الجسم بطريقة سريعة وبطريقة سهلة وكالمعتاد. فأصبحت هناك ردة فعل عكسية صعبة وكبيرة من قبل الجهاز العصبي والمخ، وهذا أدى إلى مشاكل كثيرة في عمل كثير من الأجهزة وأثر على الجهاز العضلي. كثير منا يقول لنا يقول لي دكتور عندي العضلات، مشاكل بالعضلات، يعني أنا خسرت الكتلة العضلية، عندي وجع بالعضلات. الجهاز العضلي هو أكثر جهاز مظلوم في عملنا الطبي بسبب عدم اهتمامنا بالجهاز العضلي. الجهاز العضلي يقوم بدور كبير جدا، وعند إهمالنا له سوف نتعرض لمشاكل كثيرة جدا. سوف أخصص حلقات بالنسبة لكيف نساعد عضلاتنا بمساعدتنا في حياتنا اليومية والتخلص من كثير من المشاكل. طبعا خلينا نتكلم الآن عن الأعراض السريرية. الأعراض السريرية أخواني الكرام كل المضاعفات التي أنتم ذكرتوها في تعليقاتكم. أنا أتابع كل تعليق قدر الإمكان وأحاول أجابة على جميع التعليقات، ولكن هذه الأعراض كلها تسببها زيادة لزوجة الدم، الدوخة، التعب المستمر، الخمول، الكآبة، قلة النوم، عدم انتظام النوم. جميع هذه المشاكل تؤديها وتسبب بها زيادة لزوجة الدم. ومن أهم مخاطر زيادة لزوجة الدم اللي إحنا نعرفها وهي كثيرة، ولكن أهمها هي السكتات الدماغية والجلطات القلبية، وأضيف عليها أيضا هي الاكتئاب ويوصل إلى الجنون. هذا أهم مخاطر هذه الزيادة من وجهة نظري الطبية. ليش؟ لأن السكتات الدماغية والقلبية راح تصيبه وخلاص، يعني أمر واقع وسريع يكون للأسف طبعا. ولكن إخوان الكرام الكآبة والحالة النفسية المزرية التي يعاني منها الآن كثير من الناس توصل إلى أنه يشك بنفسه. وأنا وضعت عنوان أنه أنا مش أنا، هذا الإنسان يحس أنه إنسان آخر. هذه المخاطر أكبر تأثيرا في المدى البعيد من مخاطر السكتة القلبية والجلطة القلبية، لأن سوف تقوم بتدمير الشخصية الإنسان وتؤثر على نفسيته وعلى حالته الصحية وحالته الاجتماعية وحالته العملية وعلى المجتمع بشكل كامل. وهذا لا يدعو أنه نكون يائسين أو نكون يعني عندنا حالة سلبية، بالعكس بهذه الطريقة احنا نواجه هذه المشاكل وجها لوجه ونضع الحلول المفيدة. ولذلك أنا أطول وأشرح لكي أبسط لك هذه المعلومة لتتفهم حالتك. أنت ما عندك مشكلة نفسية من فراغ، أنت ليس بمجنون. أنت كثير منكم يقول لي دكتور أنا ما قاعد يحطوا لي دياغنوس، ما تشخيص، كل أموري تمام، ولكن أنا عندي حالة يعني تعبان نفسيا. فإن شاء الله نتخلص من هذه المشاكل، ولكن يجب أن تتفهم ماذا يجري معك. وهذا هدفي وهذا واجبي الإنساني والطبي تجاه جميع الناس. فخلينا نتكلم عن الحلول إخواني الكرام بطريقة سريعة. الآن نتكلم عن الحلول. أول حلول طبعا الطب يتعامل بها أو معها هي الأدوية وما تسمى مميعات الدم.
بدون ذكر أسماء تجارية لعدم حبي في الخوض بهذه الأمور. طبعا إخواني الكرام، هذا الشيء موجود وكثير من الناس يتعامل ويأخذ هذه الأدوية. أوكي، هذا واقع موجود، ولكن طبعا يجب أن أنبه في هذه الحلقة والآن تنبيه كبير جدا: عدم تناول هذه الأدوية دون وصفة طبية واستشارة طبية وبدون تحاليل. لأن إذا صديقك نصحك أو جارك نصحك أو قريبك نصحك باتخاذ هذه الحبوب وهذا لا، هذه الحبوب لها والأدوية لها أخطار كبيرة جدا ممكن أن تعاني منها. للأسف أنا لا أخوف، ولكن أنا أعطيك ما مكتوب بالنشرة الطبية الرسمية في الدواء. أنت تقرأ هاي النشرات؟ ما تقرأها. فما بعض هذه الأعراض إذا تناولت هذه الأدوية بطريقة غير صحيحة؟ خلينا نذكرها بطريقة سريعة. أول شيء، إذا مضاعفات الطبية كثيرة ومنها على الجهاز الهضمي. الجهاز الهضمي هو طبعا الاستفراغ، النزيف الداخلي للأمعاء والمعدة، والذي ممكن لا تشعر به، والذي ممكن يؤدي إلى فقر الدم. طبعا الجهاز العصبي إذا تأخذ كميات كبيرة وغير مدروسة وبدون استشارة طبية ممكن يؤدي إلى طنين الأذن، إلى الدوخة، إلى التعب، إلى مشاكل كثيرة. طبعا نتكلمنا عن النزيف، نتكلم عن الحساسية، تظهر لك أيضا بعض الحساسية. والأخطر هذه الأعراض الجانبية هو التسمم، لأن هذه الحبوب والأدوية تأخذ لفترات طويلة جدا، وهذا من وجهة نظري الطبية ووجهة نظر كثير من الأطباء المتخصصين بالدراسات العلمية تظهر أنه يجب عمل باوزة أو يسموها فترة استراحة في تناول هذه الأدوية. يعني اشربها حسب وصفة الطبيب، ولكن اشربها مثلا أسبوعين زمان، شهر زمان، 3 أشهر، ولكن أعمل استراحة. لا تظل تشرب بهن ليل نهار، ودائما حاول تصحح الجرعة وأن تأخذ الجرعة المناسبة لك، لأن في زيادة الجرعة آثار سلبية جدا. وأوجه نداء وبالنسبة لهذا الموضوع أخوان الكريم، كثير من الناس في التعليقات، مو كثير يعني، أنا أشاهد أنه تضع وصفات، وأرجو عدم كتابة أدوية ووصفات وهذه الأمور بسبب أنت ما تعرف الشخص اللي أنت تقدم له هذه الوصفة. يجب أن تعرف تاريخه المرضي، ما هي الآثار الجانبية، هذه الأمور كلها، لأن الشيء اللي ممكن يساعدك أنت وساعدك ممكن يضر غيرك ويسبب في مشاكل صحية أنت مو حاب تعملها لهذا الإنسان. فأرجو عدم كتابة أدوية، عدم كتابة وصفات وخلطات، لأن هذا ممكن يضر هذا الإنسان. ويجب أن يأخذ هذه الأدوية وهذه الوصفات تحت إشراف طبي وتحت استشارة طبية لكي يعرف ما هو الشيء المناسب له. طبعا بالنسبة أنا أفضل كطبيب وكإنسان الحلول الأخرى التي نبتعد عنها عن الأدوية. ما هي الحلول؟ الحلول هي تغيير النمط الحياتي، تغيير النمط الحياتي، الابتعاد عن العادات السيئة، التدخين، الابتعاد عن التدخين، الابتعاد عن المواد الغذائية الغير صحية، أكل المواد الغذائية الصحية التي تساعدنا في تخفيف لزوجة الدم، عمل الحركات أو التمارين البدنية التي تساعدنا في عملية تخفيف لزوجة الدم، المشي عندك على سبيل المثال، الحركة البدنية. جميع هذه الأمور تساعدنا بالتخلص من المسبب الرئيسي للأعراض الكثيرة التي نعاني منها. طب شلون دكتور؟ كيفية هذه الأمور سوف أشرحها بإذن الله بشكل مفصل كالعادة. أنا أشرح بطريقة مفصلة كالعادة في الحلقة القادمة عن المواد الغذائية وكيف تناولها لكي تساعدنا على التخلص
عفوا التخفيف من لزوجة الدم. وفي الحلقة اللي بعدها أخصص حلقة كاملة عن التمارين الرياضية التي تساعدنا أيضا في عملية الحفاظ على لزوجة الدم بشكل نورمال ويخلصنا من زيادة هذه اللزوجة. وبعد ما نكمل هذه الثلاث حلقات وفي أثناء هذه الحلقات يمكنكم أن تكتبوا التعليقات وأسئلتكم التي تدور بداخلكم. وبعد ما نخلص هذه الثلاث حلقات أعمل حلقة ختامية للإجابة عن كل سؤال يدور في خاطرك. وبهذا نغلق هذه التيمة أو هذا الموضوع وننتقل إلى الأعراض الأخرى والحلول، ولكن بطريقة علمية بعد أن تتفهم مشاكلك وأعراضك. وأعتبر هذا الشيء يعني صدقة جارية عن والدي ووالدتي وعني يوم لا ينفع مال ولا بنون. أحبكم بالله، وإلى الحلقة القادمة. السلام عليكم.